الحب، آخ من الحب، ما حد راح يفهم هذا الفيديو إلا الواقع بالحب واللي يشعر بالحب. اللي يحب مستحيل يومه مثل أي إنسان عادي. اللي يحب من يقعد الصبح ما يقدر يرجع ينام، لأن اللي يحبه ما نايم بصفه. اللي يحب من يروح للدوام أو الشغل أو المدرسة يقولوا ليش بيك انت عاشق؟ شو ما مركز؟ بس هو مو مشتت، بالعكس هو ملموم، بس بده اللي يحبه. قبل كان يفتح الثلاجة ويسدها 20-30 مرة باليوم، ملل حتى ياكل. هسه أمعاء عبالك تستحي تخليه يشعر بالجوع، لأن الحب ماكله أكل، ماكو مكان بداخله لأي شعور غير الحب. اللي يحب من يجي ينام بالليل ينام رغد بعمق، قبل كان كله أرق، بس يفز تصل يتأكد، خاف هو بحلم، خاف مو صدق، تأكد من الفايبر والماسنجر والفيسبوك، لا فعلا آخر message جته من اللي يحبه كاتب له أحبك آخر يوم من عمري، يطمن ويرجع ينام بسهولة. كل شيء ينتهي، ممكن بالموت يستشهد اللي هي تحبه بالحرب، انه يدافع عن بلده، يمكن بمرض، يمكن الأهل. هذا مو من ثوبها، هي تستاهل واحد أحسن. هاي مو من ثوبك، هاي مو من طائفتك، هاي مو من طائفتك، وغيرها كثير، وخيانة أو بدون سبب تركته وعافته. ما حد قال لكم أن المحبة قوية كالموت؟ يا ناس كالموت، يعني متت من بعد الحب، متت. النار اللي بيا كانت تدفي الأحبة، هسه راح بس تحرقني إلي. السيول لا تغمر المحبة ولا تطفئ المحبة، مستحيل بسهولة. آخر جملة أحبك لآخر يوم من عمري، أخفت لأحبك منها، بقيت لي بس آخر يوم من عمري. طبعا هذا الحب بين اثنين، بين حبيبين، بس وش راح يجي من المحبة الكبيرة اللي بالعالم اللي بردت؟ ما ظل محبة الناس لبعضها، بردت كلش مشاعر الناس. تعرفون أي أجر إلنا إذا حبينا بس اللي يحبنا؟ حتى الأشرار يحبون اللي يحبوهم. أي فضل نسوي إذا نسلم على اللي يسلم علينا؟ حتى الظالمين يسلمون على اللي يسلمون عليهم. خلونا نكون كاملين في المحبة، لأن اللي يحب يعرف الله، لأن الله محبة، لأن الله محبة. الله يشرق شمسه على الأشرار وعلى الأبرار، يعطي المطر للصالحين وللظالمين. منو إحنا حتى نحب ونكره؟ هذا نحبه وهذا ما نحبه. المحبة لا تسقط أبدا. كل شيء ممكن يزيف بالعالم، السلام ممكن مزيف، الفرح ممكن يكون مزيف، الحق يكون مزيف. تريد تعرف الصح، المس المحبة راح تعرف هاي من الله، هاي من الله. لو دا يتكلم من نفسه، إذا كان أكو بيها محبة. مشتت، ضايع، حاير، ما تعرف شنو الصح، عليك بالمحبة. إذا لقيتها أنت صح، أنت وصلت. خلونا نحب بعضنا البعض محبة شديدة.